إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الطلبة والطالبات. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا في لو كور ديال لا بيولوجي دي زورغانيزم فيجيتو، ولكن قبل ما نبداو بغيت نشكر جميع الطلبة اللي كيتابعوني وكيدعموني بلا لايك ديالهم، وبغيت نقول للناس اللي باقيين ما مشتركينش معايا يشتركوا باش يوصلهم الجديد وباش تشجعوني حتى انا نحط دوطخ فيديو. اذا اليوم ان شاء الله كيف ما وعدتكم غنشوفوا لي سيانوباكتيري. داكوغ، هاد لو شابيتر الي ان بتي بو طويل، دونك غادي نحاول نقسموه على دو فيديو. في لا بروميير فيديو غادي نهضروا على لي كاركتيرستيك دي سيانوباكتيري اي لا مورفولوجي، وفي اون اوتر فيديو غنشوفوا لا سيتولوجي اي لا reproduction. On commence par les caractéristiques des cyanobactéries. Alors, les cyanobactéries sont dites aussi cyanophytes ou algues bleues. Donc, بالنسبة لي cyanobactéries كنسميوهم cyanobactéries أو لا cyanophytes أو لا les algues bleues. La première caractéristique, c'est que ce sont des prokaryotes. وديجا شرحنا في لا فيديو اللي فاتت اشنو كتعني بروكاريوت، يعني ما عندهمش وعي حقيقي، لا سيلول ما عندهاش دي زورغان سوبسيلولير etc. Autotrophe يعني ذاتية التغذية، يعني ils synthétisent leur propre matière organique، يعني هما اللي كيسانتيتيجيو لا ماتيير اورغانيك ديالتهم. وفي بعد قليل غنشرحوا شنو كتعني autotrophe بالضبط. reproduction asexuée، يعني لي سيانوباكتيري كيديروا لا reproduction اللي هي asexuée بيان سور حيت هما دي بروكاريوت. l'ADN elle est nue. l'ADN يعني à l'état diffuse. علاش؟ بما ان لي سيانوباكتيري راهم دي بروكاريوت ولي بروكاريوت ما عندهمش نوايو حقيقي، يعني l'ADN غادي يكون à l'état nu. non pas de plast. بالنسبه لي بلاست عندنا في لو موند فيجيتال، بالنسبه لي فيجيتو 3 تيب دو بلاست، ولي بلاست هما المسؤولين على لا كولور دو لا بلانت. داكوغ، ولكن هنايا لي سيانوباكتيري ما عندهمش لي بلاست، وغنتحدثوا على هاد لي بلاست ابري. با د ميتوكوندري، بما ان لي سيانوباكتيري سو سون دي بروكاريوت يعني ما عندهمش دي ميتوكوندري. با داباreil de Golgi, pas de réticulum endoplasmique. Les formes unicellulaires ne possèdent pas de flagelle. بالنسبه لي سيانوباكتيري كاين عندنا اللي هما unicellulaire وكاينين لي مولتيسيلولير. unicellulaire يعني فيهم سيلول وحده، هنايا ما عندهمش لي فلاجيل. لي فلاجيل هما اللي كيساهموا في لا لوكوموسيون اي لا كابتور دي بروا، يعني كيفاش يتحركوا و تغذيه، يعني لا كابتور دي بروا. autotrophe شنو كتعني؟ Les cyanobactéries sont autotrophes grâce à la chlorophylle A qui est liée à des pigments phycobilines. بالنسبة لي cyanobactéries قلنا أنهم autotrophes يعني ذاتية التغذية، وهاد autotrophes يعني كيديروا لا فوتوسينثيز التركيب الضوئي، وهاد التركيب الضوئي باش تدار ضروري من لا كلوروفيل A وضروري من لي بيغمون فيكوبيلين. داكوغ، لأنهما اللي كيكابتيو لا لوميير باش كتم لا فوتوسينثيز. بالنسبه لي بيغمون فيكوبيلين راهم سبيسيفيك او سيانوباكتيري، يعني خاصين فقط بلي سيانوباكتيري، وعندنا منهم جوج. عندنا لي بيغمون فيكوسيانين ريسبونسابل كيعطينا لا كولور بلو او لا فيرت، وعندنا لي فيكويريثرين كيعطينا لا كولور روج. لا مورفولوجي دي سيانوباكتيري عندنا بالنسبه لي سيانوباكتيري سو سون دي تالوفيت، وبالنسبه للتالوفيت قلنا بان لاباراي végétatif ديالهم c'est un tal، و un tal هو un ensemble de cellules. بالنسبه لي فورم لا مورفولوجي دي سيانوباكتيري يعني هي لا فورم ديال لو تال. بالنسبه لا بروميير فورم هي unicellulaire solitaire، يعني عندنا اون سول سيلول اللي كتنقسم بوحديتها. داكوغ، كتعطينا اون سيانوباكتيري فاش كتكبر. كولونيال يعني عندنا بليزيور سيلول مع بعضياتهم مجموعين، ولكن كل سيلول كتنقسم بوحديتها حتى كيشكلوا لنا une cyanobactérie. عندنا فيلامون سامبل. فيلامون سامبل يعني un ensemble de cellules qui يجتمعوا على شكل un fil. Voici par exemple une cellule, une autre ici, une autre là, etc. على شكل كيتجمعوا un ensemble de cellules على شكل un filament اللي هو simple. وبالنسبة للكاتريام فورم دو فيلامون عندنا فيلامون راميفيي، يعني عندنا un filament simple duquel كيخرجوا واحد لي ramifications. De quoi le filament est-il composé؟ يعني مناش كيتكون هذاك لو فيلامون اللي هضرنا عليه هنايا. داكوغ، هذا الفيلامون هذا مناش كيتكون؟ لو فيلامون كيتكون من تريكوم بلس غان. فوالا، هذا هو تريكوم، يعني un ensemble de cellules l'une à côté de l'autre
et voici la gaine. La gaine غنهضروا عليها après. juste خاصكم تعرفوا بان une cellule راها دايره بها واحد لا gaine ديالها. كل سيلول خاصه بها لا gaine ديالها، ولكن ملي كنشكلوا ان تريكوم يعني كل سيلول كتجمع مع الاخرى حتى لي gaine كيتلاحموا وكيوليو على الشكل هذا. فوالا. Au maximum de leur complexité, les formes filamenteuses des cyanobactéries présentent 3 sortes de cellules. بالنسبة للفilament simple, قلنا بأن les cyanobactéries ce sont des thalophytes, d'accord? Ou les thalophytes عندهم l'appareil végétatif هي un tal. والتال فيه un ensemble de cellules. وقلنا في la فيديو اللي فاتت بأن les cellules d'un tal راهم بحال ولكن بالنسبة للcyanobactéries لا. C'est un cas particulier. يعني بالنسبة للفيلامون فيه 3 types de cellules. كاينين les cellules végétatives وكاينين les hétérocystes ou les akinètes. D'accord. بالنسبة les cellules végétatives هما prokaryotes. D'accord. Et responsables de l'activité photosynthétique. يعني مسؤولين على la photosynthèse التركيب الضوئي. Hétérocystes. Les cellules hétérocystes, elles sont transparentes à paroi épaisse. Transparente يعني شفافة ولا paroi ديالهم الغشاء الخارجي ديالهم راها épaisse عريضة. Responsable de l'activité fixatrice d'azote. يعني هما مسؤولين على la fixation ديال l'azote sous forme N2. داكوغ. بالنسبة للازوت علاش؟ لأن ضروري النباتات كيفيكسيو الازوت اللي كيكابتيو الازوت اللي داير بهم في المحيط ديالهم. داكوغ. لان من بعد ما كيموتوا الناس او الحيوانات او اي واحد غيجي وغيتغدى على هذاك لو فيجيتال غادي يستافد من هذاك لازوت. داكوغ. بالنسبه للتروازيام تيب دو سيلول عندنا لي زاكينات اي سون ريزيستانت يعني مقاومه دو غران تاي باش كنميزوهم هو ان الحجم ديالهم كبير وريسبونسابل دو لا كونسيرفاسيون اي لا ديسيميناسيون. لا كونسيرفاسيون اي لا ديسيميناسيون يعني يا اما هذاك الطالع عندنا فاش غيخرج منه دوطخ طال يا اما غيبقاو لاصقين فيه يا اما غينفصلوا عليه. يعني سي سكون ابل لا كونسيرفاسيون اي لا ديسيميناسيون. داكوغ. يعني مثلا عندنا ان طال وبغى يخرج منه ان اوتر طال غاميفيي يعني غنشوفوا في لا سيلول اكينيت هنا غيخرج داك الطال الاخر اولا il va être disséminé. دونك فوالا هذه اون فيغور كتبين لنا لي سيلول هادو هما كلهم لي سيلول فيجيتاتيف. داكوغ. هذه قلنا بانها كبيره. شكون قلنا عندهم كبير؟ هما لي زاكينيت. وهادو اللي هما شفافه ا باروا ايبيس هما لي هيتيروسيست. لي راميفيكاسيون. بالنسبه للفيلامون فيه دو تيب دو راميفيكاسيون. عندنا لي راميفيكاسيون اون Y اللي كيتسموا فوس راميفيكاسيون وعندنا لي راميفيكاسيون اون تي اللي هما دي فري راميفيكاسيون. الوغ بالنسبه لي فوس راميفيكاسيون فوالا دونك هاد دو تيب هذا ان فيلامون سامبل. داكوغ. او نيفو ديال هاد لا بارتي هادي غتخرج لنا واحد لا راميفيكاسيون. داكوغ. فوالا سو فورم دو Y. داكوغ. مي فري راميفيكاسيون en T يعني فوالا دونك غتخرج لنا واحد لا راميفيكاسيون سو فورم دو تي. ولكن شنو هي لا ديفيرونس بين الفوس مع فري راميفيكاسيون وهاد Y و تي؟ السبب هو ان لي فوس راميفيكاسيون راهم دوريجين كاسور. كومون؟ عندنا هذا ان تال. داكوغ. هادي واحد لا زون. داكوغ. غتخرج منها واحد لا كاسور. كيفاش زعما؟ بالنسبه قلنا كل سيلول دايره بها لا غين ديالها بما انه كيتجمعوا ان انصومبل دو سيلول كل غين ديال اون سيلول كتلتحم مع لا غين ديال لوطخ سيلول. دونك هنايا لا غين كتكبر بوحدها ولا سيلول كتكبر بوحدها. يعني لو تريكوم كيكبر بوحديتو. هذا تريكوم كيكبر بوحديتو وهاد لا غين حتى هي كتكبر بوحديتها. ملي كتكبر لا غين معطله واحد شويه على لو تريكوم كيخرج لو تريكوم وكتعطينا اون كاسور على شكل Y. هنايا لي فري راميفيكاسيون اي سون دوريجين ديفيزيون سيلولير. يعني ما كتوقعش دي كاسور وما كتكبرش لا غين كتكون يعني معطله في النمو ديالها على التريكوم. نو. هنايا كتكون عندنا اون سيلول فاسي اون اوتر 3 4 ايتترا. هنا اون سيلول هنايا لا سيلول ديالتنا كتنقسم بوحديتها حتى كيخرج ان نوفو فيلامون. دونك سو سون دي راميفيكاسيون دوريجين ديفيزيون سيلولير. بالنسبه لا غين ميوسيلاجينوز دونك قلنا بالنسبه لهنا غنشوفوا لي ديفيرونت فورم دو غين اللي كاين عندنا. قلنا بان لو فيلامون كيتكون من تريكوم بلس غين. داكوغ. ولا غين هي اللي كتونطوري شاك سيلول.
داكوغ. دونك هنايا بالنسبه لهذا البروميي فيلامون ما عندوش كان، ما كتبان حتى شي كان هنايا، دونك ابسونس كان. هنايا كاينه لا كان ولكن راها ان بتي بو صغيره رقيقه، دونك كنسميوها كان ماس. هنايا راها عريضه، دونك كان ابيس لاميلير. وهنايا لا كان كاينه، فواسي لا كان، فواسي لو تريكوم، وهذا ان انصامبل كيتسمى لو فيلامون. ولكن هنايا لا كان منفصله على الغطاء الخارجي او الغشاء الخارجي ديال لو فيلامون ديالنا، دونك سي سكون ابل كاين ديفيوز. يعني هنايا نكونوا كملنا الفيديو ديالنا. في لا فيديو الثانيه ان شاء الله غنشوفوا لا سيتولوجي اي لا ريبرودكسيون دي سيانوباكتيري. au revoir et bonne chance.